تشوفون هاي فندق كريستيانو رونالدو، وهاي store ريال مدريد الرسمي. يعني هسه رونالدو من يجي قاعد ينام مرات يمكن. طبعا احنا حاليا في اشهر شارع موجود في مدريد، اسم الشارع جران فيا. هذا الشارع بيه هواية محلات، بيه هواية فنادق، يعني الماركات المشهورة كلها هنا تلقاها. هذا الشارع لازم، يعني اذا جيت مدريد لازم تشوفه. شوف الازدحام هنا. اليوم على حظنا الجو حلو، فاليوم جاي نطلع نصور بشوارع المدريد المشهورة. فندق حلو بصراحة، الشيء الحلو صاير يعني قريب على ال store، هذا ال store الرسمي.